شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم إليكم ماكينة تعبئة سوائل موديل 505 ماركة المهندس منسي. الماكينة هنا بتقدر تعبي لي جميع أنواع السوائل إن كانت عادية أو سوائل لزجة في أكياس أوتوماتيك بالكامل. بنقدر نعبي على المكنة جميع أنواع السوائل زي ما قلنا لحضراتكم، وده شكل من الأكياس اللي المكنة تقدر تنتجه، لحام رباعي، لحام من الأربع اتجاهات. وعندي هنا برضو شكل تاني تقدر المكنه تطلعه لحام ثلاثي 3 سايد، يعني 3 اجناب ملحومين وجنب رابع بيكون مش ملحوم. ودي عينه بسيطه من الشغل اللي احنا بنعمله النهارده، شربات سريعه التحضير. طبعا بنعمله على رول شفاف، رول تجريبي. طبعا المكنه تقدر تشتغل رولات شفافه او رولات مطبوعه، ما بيبقاش فيه اي مشكله. كل ما عليا ان انا بركب الرول على المكنه، ده المكان بتاع الرول، وبحط العصير في المكان بتاع الادوس، عصير شربات او ايا كان نوع السائل ان كان خفيف او لزج. وعندي هنا الزرار، طبعا بظبط الاعدادات مسبقا عن طريق الوحده بتاعت تظبيط الاعدادات، وبعد كده بدوس على زرار ستارت تبدا المكنه تشتغل معايا. طبعا المكنه من مميزاتها ان هي بتشتغل على كهرباء المنزل العاديه 220 فولت. المكنه ما بتحتاجش كمبرسور هواء زي ما حضراتكم شايفين، يعني مجرد احطها في الفيشه واشغل المكنه. طبعا النهارده بنجرب اهو زي ما قلت لحضراتكم. ادي كيس لحام 3 سايد قدمها اليكم شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث. كان معكم احمد حامد، فرع حلايلو.